سلام سلام بيتسف رايني لو جوز جبرت نسويتي ما ترايني ጫማ ገዘለይ ላትኒ حري أنا سي أبصر حتى هون كنت ጫማ يمشون كرشي خوكنا جزء لياسي كنا يبلا لخص 3000 حلاتني حراي ل 3000 حلات لخص زجوز تجمعي اقرا زجوز تجمعي راي زي 3000 اري يوم ده اري زي 3000 حلات أبيد على 3000 حلات سلاناتي عندي أداقي مخا جزلي قوم يقولون ها تاتا وعليا تاتا جزاويلي تاتا فنتاتا يتولي 3000 الكني هي كده 3000 أمو جامو جزلا جزء بدك حكالي تمس أنا لا بصراحة عندني أخذ زي تمشين بصراحة وين حج كوخا حج كمان كوسي 3000 هذا كوسي يا أخي لا خاطر 3000 ما زين قرينا نروح هذا هيك زين وين حزوك إذا جا ما زيس خلتش حنقرن واقو جات من زلا يا خونا أترى اللي لا تبيسه خلتش حاجة خونا واقوسي جنسي عطا جزاو عليا قدمسي لا جزانا خالصي وتف خيو تفنت بهاي سمعنا خيو خمينا خالين ويولني لكس أواخات تحكاش كلي في اللتر وتحي من حزقت عينات نخيل تا جزا نخال تأفرق ترى نخالني تمر ببيت نخال سرنجرني عينات نخال بنا أنت كذا خش شكوري أري شكورت كذا شكورت كذا بزح جاكيري زلنا بل شيء دين كريل كأما غيرش كأما دربي يحيد حز ترى واو زي كأما زي أنت والله شرح لينا شوي أزين ناي جزا أمبرزي رقت كندق 3000 هذول كيش أمس وين يبلا شو لما صوت شو بقى شو جايز جن فرود لو متراي كونن حج الصول كاسي 3000 هذول دوس أخون بر كالي جزء ما عاد كرشي ننسأله إلى زو سرت تقرشي أسرع شيء هون خلتش 3000 لا خلتش نالت وا بيتسب ننسأله شو قرشي تلني خلتش تلني يبا ما تشس أنا نسأله أنا خطار جابيدة تبلني مريضات تجذب على أمر أنا هيفان مش أنا جذلان مش يبا عليكم ذاتنا وينها مو نمت بيتسب حجي بيتسب جايز فكا بس نصحتهم فرد ما بيسب كنا قرم يا حجي بيسب ولد يفلوتس أمسي ناوي تزوج دلو ده ناوي كم تصريح تزفلت زي متى يكون يرد ناوي جز حد نجرات وي حدا حاجة جز وي جرتات كذا خم فتين برتهيدا نمت وعلش تا راح نودي اللغة حجة أنا صراحة خد اللغة حجي كمل أسكال له أزاج أمات زي تجزية أنا ندعي دراري بدل مكة واي تحصي قصص درار مسحو كويس شو تجري ولن ده حنشاو